يا باي. بسم الله. بالصينية اللي قلنا بدي انزل بشوية لحمة هيك مقطعين مكعبات ولية، ومنكتر اللية، ومين بيعرف اللية عبارة عن شو؟ ننزل فيهم بالصينية اللي قلنا. ما شاء الله على هاللحمات، هيدي اللحمة لحمة غنم من بلجيكا، أنا خوالي لحمين ببلجيكا بعتلي إياها من هونيك. وأهم شي بدها تكون اللحمة هيك ملانة دهن، هذا الأبيض اللي هون هذا كله دهن يا جماعة. هلا حانزل فوقن بشوية خضرة، أنا فارم بطاطا، باذنجان، فاطر، بصل حار، فيكم تحطوا انواع الخضرة اللي بدكم اياها، فيكم تزيدوا جزر، كوسة اللي بدكم اياه، انا رح زيد هودي. وحانزل فوقهم بشوية بندورة. وهلا بنقلبهم هاي كلهم مع بعض. نسينا نملح، وهيدي الاكلة ما بدها بهار ولا نوع بهار، لا فلفل اسود ولا غير فلفل اسود. هاي الصينية صارت جاهزة عنا، وهلا على الفرن على اقوى درجه حرارة على اول طبقه، مش دغري على النار، على الطبق اللي فوقها. بسم الله. ليكو الدهنات، ليكو ليكو ليكو، شوفوا لي على هالمنظر الرائع. بتعرفوا انه هيدا ما فيهونش ولا نقطة زيت، هيدا كله دهن. وهيدي الأكلة بتتاكل دغري هيك من الصينية، بنسقسقها بالدهنات. يا بي الدهن، بسم الله. اقسم بالله يا ويلا ويلاه يا جماعة، شي كتير قوي، خصوصا هالدهن وهيك. هذا الاكل الصحي، الدهن والدسامة وهالاشياء هاي، هودي السلطات ومدري شو، هو مش لنا. ماشي، يلا باي، اعملوا follow، بعد مش عامل follow بدي اروح اكل لانه الريحة نخرت مخي لفوق. الى اللقاء.